اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فقرتنا الاسبوعية من Ecofris. اليوم باش نحكيو على سؤال مهم يطرحوه برشا ناس، اللي هو شنو الفرق بين غاز السيارات وغاز المكيفات. برشا ناس يظنوا انه الغاز هو نفسه، لكن الحقيقة لا، كل جهاز عنده نوع خاص به من الغاز. سؤال بسيط لكن مهم برشا، وخاطر برشا ناس تخلط بيناتهم. اليوم باش نفسروا لكم الفرق بطريقة واضحه. أول حاجة الاستعمال، غاز السيارة مخصص لمكيفات السيارات فقط، أما غاز المكيف يخدم في الديار، شركات وحتى الفضاءات الكبيرة. نتعدم للنظام، نظام السيارة يكون صغير ومتحرك، أما نظام المكيف فهو ثابت وكبير. تعديو للضغط والحرارة، غاز السيارة مصمم باش يتحمل حرارة كبيرة وضغط عالي، أما غاز المكيف يخدم في بيئة مستقرة. بالنسبة للسيارة عندنا Eco 134، أما بالنسبة للديار نستعملوا Eco 410 و Eco 32. في الآخر ما تنجمش تبدل الغاز بيناتهم، كل جهاز عنده نوع خاص به. نصيحة من Ecofris، ديما استعمل الغاز المناسب وخلي الخدمة المختص يعرف شنو يعمل، هكا تضمن سلامة الجهاز. نتقابل الجمعة الجاية في معلومة جديدة من عند Ecofris.